باهي، خليني نمشي معاك مران، لانه انت انتقلت بالميكرو نتاع RTU. الاجواء كيفاش كانت اليوم في باريس مع التوانسه؟ حسيت روحك كانك في شارع الحبيب بورقيبه قبيله، قلت لي في الكواليس. والله شو، الاجواء خارقة العاده، كان الشارع الباريزي كان حافل، ما كانوش كان توانسة كهو، كان معنا جزيريه. مغاربه. تحيه اخواننا الجزيريه والمغاربة والمصارى، الجالية العربية الكل نوجه لهم تحية ونقول لهم ان شاء الله عيدكم مبروك. مبروك، نعم. كان جو بالحق ذكرتني في البلاد وذكرت الشارع نتاعنا من خلال الاسئله، كل سؤال يرجعني. شفنا الريبورتاج توا، كانت فما spontanéité، تلقائية وعفويه، كانت فما ريت امراة الجزائريه، وتحية للشعب الجزائري ولاشقائنا، تحكي وكانها حامله في داخلها حكايه، لانه هذا مهم جدا اليوم من خلال RTU اذاعة تونس الدوليه، لانه تعرف كل متحرك في الغربة ينطبق عليه المثل اللي يقول وراء كل باب حكايه، يعني بكله يحمل نقول لك صحيح انا نعيش في داري ومع صغاري الجو التونسي، نستهلك المنتوج على الدراما التونسيه، نسمع الموسيقى التونسية ولا المغاربيه، ولكن ديما انا في غربه، نحس روحي ديما في غربه. حلوة العيشة البرة، قد يكون فما zone de confort ولكن فيها مراره، تحس في عينين الناس هكا هذا. ديما، سامحني، ديما تحس خاطر اللي حتى تلقاه ملمومين هنا، اما تلقى امه في البلاد، تلقى ابوه في البلاد، فما شكون اللي امه متوفيه، فما شكون اللي ابوه متوفي، معناتها كل واحد وعنده المرارة اللي تقول عليها انت هذيك. اما هذيك هي الحياه، ما نجموش معناتها نختاروا. Donc نحب نقول لهم الناس الكل اللي شفتهم في ال reportage، merci على ال confiance، خاطر كانوا حسيت اللي فما برشا ترحاب للراديو وحاجه فرحتني. ان شاء الله نكونوا احنا جسر تواصل وصوتهم اللي نوصلوه بطبيعة لعائلاتهم من خلال التنوع داخل برنامج اذاعة تونس الدوليه.